لحمه بعجين واحد عراق، كلش هواية سهلة وبسيطة. هاي نخلي عليها دبس رمان، وهيك نخلي عليها الزلاطه مالتنا، واكيد ما ننسى خل التفاح. نحتاج كرفس، طماطه، فلفل، بصل، لحم مثروم. okay عيني، شوي اللحم المثروم يكون دهين. اول شيء راح نجيب المحضره مالتنا بهالشكل هذا، راح نخلي بيه كل الخضروات اللي هي بصل وطماطه وكرفس وفلفل حارة، واذا عندكم باردة تمام. هنا نضيف البهارات اللي تعجبكم، نضيف معجون، نضيف دبس رمان، ونضيف اللحم عليها. okay، البهارات يعني ضمنها تكون الفلفل الاسود ضروري جدا والملح. بعدها نخلطها خلط كلش زين بهالشكل، وبعدها راح نجيب الخبز مالت الصاج مالتنا ونبدي نفتحها بهالشكل هذا. طبعا خبز الصاج يكون افضل لكم واسهل. اول شيء تشونها بالفرن من فوق وبعدين من جوا. okay يعني، واللي ما عنده فرن يقدر بالطاوه. اول شيء يشغل من جوا، تستوي، يقلبها على الوجه مالتها وتستوي، وهذا شكل مالتها النهائي. راح ندخلها للفرن من فوق بس، او تريدونها من تحت ومن فوق سوا، ماكو مشكلة. وسهمكم الف عافية عيوني.